هسه هاي بالله وين راحت؟ انا مو قلت لها سوي الريوق؟ ولا تشوفي اذا ما تسوي الريوق الا اخذ عليك مرة ثانية. والله خلينا نشوفها، بس كون ما سمعتني، لان اذا سمعتني تطرد من البيت. هم زين ما سمعت، خل اروح اشتغل بالمزرعه احسن لي. هذا ابوي قاعد هنا، شمالي؟ ها ابوي، ايش بيك ضايج؟ والله ابويا ضايج وطالع روحي، وخر لا الوحك راجدي، يلا وخر. ابوي، انا عارف ضوجتك على علي من ابويا بالله ضايج انا؟ بس قل لي. ابوي، انت تفكر تريد لك مرة، بس امي ما تخليك. اي والله ابويا، بعد ابوك، بس انت تفكر بيه وتريد مصلحتي. الله اكبر، كون اولادي كلهم مثلك. ابوي، انا ادري بيك تريد تتزوج، بس احنا خلينا ندخل جوا ومرتد لك وحده حلوة. اي ابويا، بعد ابوك، بس انت تفكر بيه. مشينا، يلا خلينا ندخل. ابوي، امجد لك وحده يطق بالقوي. ولك اذا تسمع امك، ايش مالك انت؟ صوتك. ها وليك تريد تتزوج علي اليوم؟ انا عليك. ها، سمعت بيك تريد تاخذ مرة. والله حبيبتي، هذا ابنك ورطاني. ايوه، طريقة تريد تتزوج علي.